السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع أضرار لقاح سينوفارم الصيني. بالنسبة لسينوفارم، دي شركة صينية مملوكة للحكومة الصينية. أنتجت لقاح سينوفارم. لقاح سينوفارم ده متوفر عندنا في مصر. طريقة التصنيع بتاعته تعتبر طريقة تقليدية، يعني بياخدوا الفيروس في المعمل، فيروس كورونا، ويقتلوا هذا الفيروس، وبعد كده هو يحقنوه في جسم الإنسان. جهاز المناعة بتاع جسم الإنسان بيتعرف على هذا الفيروس الميت ويبتدي يطلع أجسام مضادة ضده. بعد كده لو هذا الجسم تعرض لفيروس كورونا الحقيقي، بيبتدي يهاجمه ويبتدي يموت فيروس كورونا الحقيقي، وبالتالي أصبح كده هذا الجسم البشري آمن بالنسبة لفيروس كورونا. طيب، بالنسبة لجرعات هذا اللقاح بيتاخد في جرعتين، ما بينهم حوالي من أسبوعين لأربع أسابيع. طيب، بالنسبة لهذا اللقاح، احنا كان عندنا معلومات خاطئة ان ده اساسا يعني لقاح ضعيف، ولكن لازم نفهم ايه هي الخطوات اللي مر بيها هذا اللقاح. اولا، هذا اللقاح مر بالمرحلة الاولى اللي هي التجارب على الحيوانات ونجح، ومر بالمرحلة الثانية اللي هي التجربة على مئات الاشخاص ونجح، ودخل في المرحلة الثالثة اللي هي عشرات الألوف، ودي اشتركت فيها مصر والأرجنتين وبيرو والأردن والبحرين والإمارات، وتم التجارب على عشرات الألوف ونجح. وبالتالي تم الترخيص له بواسطة منظمة الأغذية والدواء الأمريكية، إن هو تم تصريح له بالاستخدام الطارئ، زيه زي فايزر، زي استرازينكا. يعني كل اللقاحات اللي موجودة او متوفرة تم ليها التصريح الطارئ. طبعا احنا عارفين ان التصريح الدائم ده المفروض بياخد سنوات طويلة، لكن في ظل جائحة كورونا ده تم التصريح لهذه اللقاحات اسمه تصريح طارئ. ولكن بالرغم من ان هو تصريح طارئ، الا ان هو اتعمل كل التجارب ونجح هذا اللقاح في هذه كل المراحل وأثبت كفاءة. بالنسبة لفعاليته، هو فعاليته حوالي 79%، ولكن بيصل ل 100% بالنسبة للحالات التي تحتاج مستشفيات أو الحالات اللي هي شديدة. بتصل نسبة كفاءة هذا اللقاح إلى حوالي نسبة 79%. طيب، بالنسبة لأضرار هذا اللقاح، طبعا احنا عرفنا ان الامارات وصت بجرعة ثالثة لمواطنيها من هذا اللقاح. ده معناها ان هي اجرت بعض البحوث على الاجسام المضادة على هذا اللقاح، ولقت ان في بعض الاشخاص المناعة بتاعتهم غير كافية لحمايته. فاحنا بردك في بلادنا بنوصي بان احنا بردك نعمل نفس الابحاث دهيت ونشوف هل سينوفارم بجرعتين كافية ولا هنحتاج جرعة ثالثة. لغاية دلوقتي لسه الابحاث قائمة، ولسه يعني لسه ما تأكدناش من هذه المعلومة اذا كنا هناخد جرعة ثالثة زي الامارات ولا لا. النقطة الثانية ان بيحصل شوية مضاعفات من الحقن، سواء في الجرعة الأولى أو في الجرعة الثانية. يعني ممكن نلاقي تورم، احمرار في الدراع، آلام في الدراع، وده شيء طبيعي بالنسبة لكل اللقاحات. ولو خدنا باراسيتامول كمسكن الأمور بتتحسن والأعراض ما بتقعدش أكتر من يوم أو يومين. طيب، بالنسبة في بعض الحالات بيحصل سخونية، ارتفاع في درجة الحرارة وتكسير في الجسم وآلام في البطن وغثيان، وبعض الأحيان قيء أو إسهال. ودي برضك حالات تعتبر إلى حد ما بسيطة ومؤقتة، وما بتقعدش أكتر من يومين أو 3 أيام بالكثير خالص خالص،
وفي نفس الوقت الادويه البسيطه زي الباراسيتامول او دواء حساسيه ممكن يهدي الاعراض دهيت. ودي بتحصل في معظم اللقاحات، وده رد فعل طبيعي من الجهاز المناعي في الجسم على دخول لقاح ميت في الجسم. يعني ما نقلقش من الموضوع ده. طيب بالنسبة مين اللي احنا نديله لقاح سينوفارم؟ اللي احنا نديله لقاح سينوفارم كل الفئات العمرية فوق ال 18 سنة. طب بالنسبة للناس اللي هي فوق 60 سنة، احنا فعلا بنديهم لقاح سينوفارم، ولكن في لم يعني التجارب محتاجة ان احنا نعمل ابحاث عليهم اكتر عشان نشوف اذا كان في اي مشاكل صحية ولا لا، لان الدراسة اللي اتعملت ما كانتش موضحة هذا الموضوع. نفس الحكاية بالنسبة للناس اللي عندها القلب او السكر او الضغط او السمنة او الشلل. برضك احنا بننصح ان هم ياخدوا لقاح سينوفارم، ولكن مع مزيد من الابحاث، لان برضك التجارب كانت اللي اتعملت ما كانتش يعني موضحة تأثير اللقاح على هذه الفئات تأثيرها قد ايه. لكن برضك احنا عارفين ان اللقاح ده من النوع الميت، وبالتالي فاحنا متوقعين ان ما يحصلش اي مشاكل بالنسبه للناس اللي عندها ضغط او سكر، او الناس اللي عندها اتش اي في، او الناس اللي هي فوق 60 سنه. نتوقع ان ما يحصلش اي مشاكل ان شاء الله. برضك بالنسبه للحوامل، برضك دول ما اشتملوش في التجربه عليهم، ولكن برضك زي ما قلنا متوقع ان هم ما يحصل لهمش اي مشاكل، لان ده فيروس ميت. وكده منظمة الصحة العالمية اصلا بتنصح بان الحوامل الموجودين في مراكز صحية او معرضين للعدوى بفيروس كورونا هم اللي ياخدوا التطعيم. كذلك بالنسبة لأي سيدات حوامل عندهم مشاكل صحية زي مثلا ضغط عالي أو سكر أو مشاكل في المناعة أو عندهم روماتويد وبياخدوا كورتيزون، كل دول ياخدوا التطعيم. ولكن هؤلاء الفئات لم يتم شمولهم في التجربة، ولكن احنا برضك بنتوقع ان ما يحصلش اي مشاكل صحية نتيجة ان الفيروس ده ميت، فمش هيحصل منه اي مشاكل. ودي من ضمن المميزات بتاعة هذا اللقاح، ان هو تم عمله بطريقة تقليدية، وتم بيتحفظ في الثلاجة من درجة 2 ل8، وبالتالي ما فيش اي مشاكل في الحفظ بتاعه. النقطة اللي انا عايز الفت النظر ليها ان احنا ملناش فرصة في اختيار نوع التطعيم، لكن كلما سنحت ليك الفرصة انك انت تطعم فاحنا بننصحك بالتطعيم، وما تأجلش هذا الموضوع، نظرا لان التطعيم بتاع سينوفارم آمن، مفيش اي منه مشاكل اطلاقا، ويعني ثبت كفاءة في اكتر من 50 دولة على مستوى العالم. وطبعا زي ما قلنا منظمة الصحة العالمية موافقة عليه، ومنظمة الأغذية والدواء موافقة عليه، فمفيش منه أي مشكلة إطلاقا. بشكركم جزيل الشكر، وأرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.